والله انتوا يا الفلسطينيين جننتونا، كل يومين تعملوا مشاكل مع الصهاينة وبيجوا بيقصفوكم، بعديها بتصيروا تعيطوا وتتحزنوا واغيثونا اغيثونا، خلص جننتونا. طبعا بدك تحكي هيك لانك مش عارف انه الفلسطيني ما بدافع بس عن حاله، هو بدافع عني وعنك، عن شرفي وعن شرفك، لانه بكل بساطة المخطط الصهيوني مش واقف بس على فلسطين، هو بده يضم الأردن وسوريا ولبنان والعراق وحتى بعض دول الخليج. بس اللي مخليهم يتأخروا عن هذا المخطط هو اخواننا بفلسطين اللي واقفين لهم بالمرصاد ومش قادرين يتجاوزوهم. بالإضافة انه اهلنا بفلسطين بدافعوا عن المسجد الأقصى، المسجد الأقصى اللي هو لكل المسلمين واللي واجبنا احنا كلنا كمسلمين ندافع عنه. فإذا انت مش قادر تدعمهم مادي او اشي ملموس، ادعمهم بكلمة حلوة ودعوة هيك مرتبة، فيش داعي لكلامك اللي احنا كلنا مش بحاجته. وبالمناسبة اليوتيوبرية والمشاهير واللي عندهم ملايين ومش قادرين يحكوا كلمة واحدة بحق فلسطين وغزة، ترى كلنا بنعرفكم وكلنا كعرب مش راح ننسى لكم إياها. منكم لله.